أهلا بكم مشاهدينا على كازا بوست. اليوم احنا في استوديو عند ماستا فلو. أهلا بك ماستا فلو. الله يبارك فيك. لاباس عليك؟ الحمد لله. ترونكيل. مرحبا بكم في الاستوديو. الله يبارك فيك. قبل ما نبداو نبغيو نعرفوا شكون هو ماستا فلو. ماستافلو هو المالكي محمد، ولد حي المحمدي، زاد 82. صافي. بديت مع واحد الجروب في كي اس فامبير كيلر سكواد في 2000 في 1997. من بعد زدت الكازاكرو، ودابا خدام في دي بروجي اون سولو اون ميم طون في دي بروجي مع كابريس اللي تا هو كان واحد المومبر ديال الكازاكرو. داكوغ، شنو تقدر تقول لنا على المشاركة ديالك في هذيك لا شونسون ديال نمبر 1؟ كيفاش كانت؟ هي ماشي مشاركة، هي بالعكس درناها. كانت نمبر 1 هي واحد القصة اللي شوية غريبة، شيئا ما غريبة بوزيتيفمون، يعني في المنحى الإيجابي. في الاول كانت نمبر 1 كان واحد لو كونكور اللي دار، كان في الاول يعني ما كانش خاص غير بالارتستيك ولا بالفن. المهم الصدفه شاءت انني درت اون شانسون بوغ لا بروموسيون ديال لو كونكور، وعرفت اقبال عند الناس، عجبتهم بزاف، ومشات كاع بعد من هذا. يعني لا شانسون دات احسن اغنيه في ميديتال موروكو ميوزيك اووردز. واللي نجاتها هيدن شولدرز ياك؟ هيدن شولدرز هو لو سبونسور اكسكلوزيف ديال لوبيراسيون. وكانت في الاول سيباري، كانت دارت في المغرب اون باراليل في الجيري، ولكن ما كان عندها حتى علاقه ما بين لي دو كونكور. وهذا العام هذا بويسك الحمد لله كان واحد يعني الصيت كان ايجابي ديال لوبيراسيون العام اللي فات، فارتأت الشركه الراعيه هيدن شولدرز انهم يعاودوا يديروا اون نوفيل ايديسيون، ولكن هذا العام دارت كبر، بحيث ما بقاتش ديك اللعبه ديال الجيري بوحدها والمغرب بوحدها. يعني شاركنا ما بين الدولتين بجوج. ديجا حنا بحال شويه في اللغه، بحال شويه في لا كولتور. دونك ما صعبش علينا الامر. دونك كانت مع لطفي دوبل كانون اللي كلشي تيعرفوا، يعني واحد رابر محترم على الصعيد العالم العربي. وصافي درنا لو لونسمون، الحمد لله داز داكشي زوين. لي بارتيسيباسيون كانوا بزاف، اي سورتو اون ايتي ان بو ايطوني بالكم ديال لي طالون، وحتى بلو نيفو ديالهم. اي دونك فوالا. يلا دابا ديك 4 ايام باش درنا لو كليب، درنا لا دوزيام فيرسون ديال نمبر 1، ودرنا لو كليب مع شفتها كانت زوينه بزاف، مع عجبتني. ايوا هذا من فضل ربي. دونك دابا ان شاء الله الكليب من هنا واحد السيمانه غادي يخرج، فيه لي غانيون ب6، 3 ديال المغاربه و3 ديال الجزائريين، بالاضافه لي انا ولطفي، والمغامره مازال مستمره ان شاء الله. لا دونك كيفاش كتشوف الغاب في المغرب بارابور زعما شحال هذا؟ كيفاش كتشوفوا اليوم في 2014؟ الراب في المغرب في الاول بدا كمجهول، ما كانش عنده هويه، ما كانش معترف به في لي ميديا وداك الشيء. دونك حنا كنا عانينا من هذه القضيه هذه. الحمد لله بويس كنا كنديروها ماشي على ود الفلوس ولا على ود الشهره، كنا كنديروا داك الشيء حيت عزيز علينا. بقينا مكملين الحمد لله اوغوزمون. ملي وصلت ديك 2004 بحال هكاك الامور تبدلات، الراب تميدياتيزا، ولاو الناس معترفين بشنو هو الراب، ولاو كيعرفوا ان كاين بزاف ديال الانواع ديال الراب، ولينا كندوزو في التلفازه، ولينا كندوزو في لا راديو، يعني ولا معترف بالراب كفن مستقل بذاته. وكانت واحد لو سوكسي انورم في 2006 2007 2008. يعني ديك الساعه بحال نقدر نقول لك الازدهار ديال الراب. علاش هذا التغيير؟ التغيير حاجه عاديه، اي حاجه كتبدا في الاول كتكون شويه غريبه، ما حدا غدا وكتعرف وشي كيقول لشي وشي كيشوف شي وشي كيكتشف، خصوصا ان الانترنت حتى هي ولات ديمقراطيه الانترنت، دونك كلشي ولا عنده الانترنت. دونك هذا لو فيت ان ولات سهوله يعني باش تاخذ المعلومه. حنا تامبلونطينا مع هذه القضيه، وبالاضافه حتى لي بيغات. شي تا درب غلف عاونا، يعني دوك الناس اللي كيشدوا السيديات دابا كتشجع.
نقلبوا جاي عليهم ما جاتش. هذوك الناس اللي كانوا كيشدوا لنا الاغاني ديالنا وكيديروهم في سي دي بلا ما ياخذوا لا بيرميسيون ديالنا، حتى هما راه عاونونا، حيت شي كيعطي لشي كيعطي لشي كيعطي لشي. هادشي اللي خلى ان الراب وصل لواحد الشعبيه كبيره. مي مالوغوزمون ابخي جات يا بزاف ديال العوامل اللي خلاو ان الراب الا قارنت دابا 2014 ب 2007 مثلا، كنشوف ان الراب ما بقاش ميدياتيزي بحال كما كان قبل. راه كنا كنديروا واحد مينيموم واحد دو انترفيو باغ جور باغ اكزومبل. لي جورنو كان باغيين يعرفوا شنو هو الراب، التلفازه. دابا بما ان كلشي ولا كيعرف، دونك هذه القضيه نقصت شويه ديال الميدياتيزاسيون. وعاد باش حتى لي زيميسيون في التلفازه قبل كنا كندوزو في البرايم تايم نهار السبت مع العشاء، كنتي كتجلس كتشوف رابور. يعني الا ما كانش كازا كرو كتكون اشكين، ما كانش اشكين كيكون بيك، ما كانش بيك تيكون مسلم. يعني كنا في شاك برايم تايم تتشوف اون ايميسيون تتشوف رابور. دابا ما بقاتش. يعني التوجهات السياسيه ولا ديال لي شان ولا عندهم توجه بلوس فيغ الموسيقى المغربيه الاصيله ولا الفولكلور ولا داكشي. حنا ماشي ضد هادشي، واخا هما ملي كانت دارت لينا حنا الكاميرا وكنا كنبانوا كاينين بعض الناس الله يسمح لهم اللي ما بغاوش هادشي، قال لك لا وهذوك وحنايا وحنا نموتوا ديك الهضره. حنا دابا ملي كنشوفوا ان دارت عندهم الكاميرا بالعكس ما الا نشجعهم، حيت الحمد لله كل واحد والبوبليك ديالو. وماشي ضروري تدوز في التلفازه باش يعترف بك. التلفازه كتبقى كتكمل لك، كتلم عليك الصوره ديالك وتزيد توصلك للعباد الاخرين، ولكن ما كديركش انت اللي كدير راسك. بالنسبه لك دابا انت شكون كتشوف انت في هذا الميدان هذا؟ دونك شكون اللي كتشوف في لي رابور اللي هو لو روا دو راب، يعني لو روا ديال لو راب في المغرب شكون؟ انا بالنسبه لي انا رابور. بلا ما تكون دبلوماسي في الجواب ديالك، شكون هو لو روا دو راب في المغرب؟ جاوبني ديريكتومون، اعطيني واحد لو نون. وي شكون؟ ما كضربيني شويه يعني. لا حاشا وانا عندك ونضربك، لا ما يمكنش. قضيه بالنسبه هذا سي ان لونغاج نايف ديال شكون هو لو روا دو راب. نقدر ان فان سور فيسبوك يبو سو بيرميتر يقول لك لو روا دو تان هو فلان، حيت الفان هذاك هو لو رول ديالو. يعني يشجع واحد ويدير النفس في الاخر باش الاخر حتى هو يدير باش يفوت هذاك اللي ذاك الفان قال فلان. دابا انت حيد راسك انت وشوف دير راسك انت، دير انت راسك من الناس عاديين. تقدر ما يمكنش ليا ولا درت راسي من الناس العاديين غنقول لك الالوان والاذواق لا تناقش. انت لمن كتسمع في الغاب من غير راسك؟ اونيتمون كنسمع كاع الراب زوين، فهمتيني؟ كاع الراب زوين. كان بعدا جي فيت نسمع بزاف الراب المغربي، حيت كاين داك لانكونسيون ديالك اللي كتبدا تانسبيرا من شي واحد بلا ما ترد البال. دونك لو فيت انني نبقى نسمع مثلا بزاف لهذا ولا الاخر، نقدر من بعد انا في الليريكس ديالي ولا في شي مورسو نلوح شي نوطه ديالو بلا ما نحس، ومن بعد غتسمى بحال انت وليتي كتنقل وليتي سرقتيها. دونك جاي باش نيفيت هذا البروبليم هذا، كنبقى مستقل بذاتي، كنسمع غير للتشجيع الدراري بيناتهم، حيت تقريبا كنعرف كاع الروابط ديال المغرب وكاملين الحمد لله عندي معهم علاقات طيبه. دونك كتسمع باش تعرف الجديد ديال هذا من ديال هذا، مي ماشي كنسمع لدرجه انني ندير سي دي ديال الراب المغربي في الطوموبيل ونبقى نسمع ليه. وانا قلت لك علاش، غير باش ما نطيحش في ديك الانسبيراسيون اللي ما كتكونش فورسيمون كونسيون. فوالا. اي بور ريفونير ا تا كيسيون ديال شكون هو لو روا دو راب، انا بالنسبه ليا كاع اي رابور مغربي كي عزيز عليه الراب وتيدير جهدو في الراب وكي انوفي وتيجيب شي حاجه جديده، بالنسبه لي هذاك سي ان غوا. ما عندناش ان غوا واحد، كاع اللي كيدير خدمته زعما من نيته وكتعجب، سورتو كتعجب عباد الله، ماشي فورسيمون انا ولكن تعجب لي فان وكتشوف فيه ان كاينين الناس اللي متتبعينه، انا بالنسبه لي يستاهل يكون غوا. ابخي لي فان هما اللي تيختاروا هذا من هذا من هذا من هذا. داكور. كنا سمعنا ماشي سمعنا ما البيك غادي يخرج البوم جديد ياك؟ في نظرك انت البيك زعما سي طون ميور بوت ودرتو بزاف ديال الفيتشرين بيناتكم، الوغ واش ما غاديش نشوفوك في هذا الالبوم ولا مره الماجيه واش ما نشوفوكش في شي مورسو انت والبيك؟ علاش اصلا ما شفناكمش قبل؟ علاش؟ انا والبيك خصك تعرفي ان القصه ديالنا عمرنا ما جلسنا وقلنا زعما بلانيفينا هذا المورسو غنديروه انا وياك ولا كاع هذوك لي فيتشرينغ اللي قلتي لي سمعتي جاو سبونطانيمون. دايوغ الالبوم الاخر ديالو بيض وكحل راه كنت دزت عنده للدار
بحكم انني انا كنعيط ليه باش كنتشاور معاه في شي لعيبات ارتستيك، حتى هو لا ميم شوز كيعيط ليه بعض المرات باش يسمعني شي لعيبات. دونك كنا انا وياه عنده ديك الساعه في الدار ماشي في استوديو، كيسمعني وسمعت غير واحد لانسترو وبقينا كنجام شدينا السون، بقينا كنطلقوا فهمتيني الفري ستايل ويعجبنا بجوج. قال لي هذا غادي ندخلوا في الالبوم، واخا نورمالمون كان ديك الساعه الالبوم بوكلا هو، دونك جيتي ميم با بريفي في الالبوم الثاني، ولكن لو فيت ان جات واحد اللعيبه بحال ما هكا مشينا وسجلنا وهذه ودرنا الفيتشرينغ. ولا ميم شوز حتى بالنسبه للمرسوات اللي قبل. يعني دايوغ انا جو بروسيد بحال هكا مع كل شيء، سي بلوس لو كوتي سبونتاني. يعني ماشي انت مثلا كديري الراب غنجي وغنقول هذيك عندها لي فان طنطن غنمشي ندير معاها باش لي فان ديالها يسمعوا ليا. عمرني ما فكرت بهذه الطريقه. يعني الا كنتي انت انا كنعرفك وجلسنا وشدينا الستون، زعما انت رابور، زعما قلنا لك انت كديري الراب، ديك الساعه كيقدر يجي واحد لو فيلينغ، واحد لو داكشي سبونتاني، ونديروا اون كولابوراسيون. c'est-à-dire que pour moi c'est le personnel بعدا، c'est l'humain qui passe l'artistique سوي كيجي من بعد. مي ما عنديش داكشي ديال البيزنس ديال هذاك عنده لي فان ندير معاه فيتورينغ ولا هذاك، ما كاينش هادشي. اشنو اللي تبدل فيك من البولفار لدابا؟ كتهضري على اش من بولفار فيهم؟ اول بولفار وي اول بولفار طلعت فيه كان في 2001. كنت طلعت مع الجروب الاول ديالي. كنا ما تقبلناش كاع، ما دزناش في لي بري سيليكسيون بيان سور، كعينا وداكشي ديالو حنا او على جروب. شحال ديك الساعه كان في عمرك؟ والله ما عقلتش. المهم انا زيد 82 فهمتيني، دونك تقدر تحسبي من هنا 82 ل 2019 عام 19 ياك هي هذيك 19 19 تكون. دونك البلان هو ان كنا ما تقبلناش وكاينا وحنا احسن جروب في الدرب وما ندوزوش، عرفتي ديك الهضره ديال. ولكن دارت فينا النفس، والحمد لله العام دابخي 2002 كنا جينا وجدنا واحد لا ماكيت فاعله تاركه. جو مابيل تري بيان كو كانت عجبت الجوري، زعما اون ديباسي هذوك اللي كانوا معانا دو لوان غير من لا ماكيت. دونك كانت هذيك هي اول طلعه في البولفار، سيتي ماجيك. اي سي فري كيكونوا عندك دي سونساسيون اللي ملي كتولف على لاسين ما تيبقاوش عندك، مي واحد لامي اللي ديما معايا وعشيري وما كنتفارقوش انا وياه اللي هو لو تراك، هذاك بقى ديما. لو تراك راه في كوتي بوزيتيف، يعني راه كيساعد. ولكن انا راه كنمرض، انا راه كتقدري تشوفيني مثلا الا كنت اليوم عندي كونسير 19 راه تلاقي معايا مع 12 راه ما فيا ما يتشاف، راه كتلقيني متكي و ça me travaille بزاف فهمتيني، تالمون جو مو كونسونطر. عندك هذيك البريسيون يعني. فوالا دونك كنبقى على اعصابي، كنبقى هادي وهادي، تو بريفوا كاع لي سيناريو اللي يقدروا يوقعوا. وابخي اون فوا كتحط رجلك سور سين كلشي كيمشي. دونك هادي دوبوي اول مره في البولفار لدابا باقي لا سونساسيون هي. ولكن ما تبدل فيه والو، زاد طوال شويه غلاضينا. لا عقل عليك، انا دابا شحال هذا فاش قلت لك زعما شفتك فريمون ما تبدلش شي حاجه بزاف، ما تبدلش الحناك شويه الحناك وكبرنا بيان سور. مي الحمد لله نضجنا واقيلا ربما، مي ابار سا الحمد لله باقيين حنا وما حنا. دونك اشنو هو الفرق ما بين ما ستا المشارك في البولفار واللي دابا وليتي انت حكم؟ Je pense que c'est positif d'avoir quelqu'un اللي عاش هذاك الشيء ديال المشارك ومن بعد يكون حكم، حيت كتكون عندك لا كونسيونس ديال ما خصكش تظلم، حيت انت دزتي من هذيك. دونك داك الشيء اللي كنتي تحس به فاش كنتي مشارك، الاخرين حتى هما تيحسوا به. الفرق مشارك كما قلت لك شاركنا مره واحده والحمد لله كنسهل الله وربحنا. دونك ميغ جروب في البولفار 2002 سيتي ماجيك اوسي. مي حكم شويه، كاين شويه د لا بريسيون. كنحاولوا نكونوا يعني تنصفي ما بين الدراري، ما ظلم حتى شي واحد. كاين اللي كتعرفو كاين اللي ما كتعرفوش. دونك لا بريستاسيون ديالو سور سين هي اللي ميم لا ماكيت وما كتاخذوش بعين الاعتبار. نهار كيطلع بنادم سور سين كتشوف لا بريستاسيون ديالو سور سين، باسكو لا ماكيت صافي دوزتيه، راه الي كاليفي لا فينال يطلع سور سين. دونك ابخي راه لا بريستاسيون ديالو واو شطارت يدو. سي اون ريسبونسابيلتي. ولكن كما قلت لك الانسان ملي كيكون داز من لو ستاد ديال المشارك تيكون عنده بلوس دو، كيكون كيحس بهذوك لي سور سين. دونك كيعرف كيفاش يتصرف معاهم، كيفاش يعلن على الفائز، كيفاش يبريباري اللي ما ربحش اكسيتيرا.
دونك نهضروا على شنو اخر حاجه كنتي درتيها مؤخرا، هي واحد لا كونفيرونس ديال لو راب اي لا بوليتيك ياك. دونك هنايا بغينا نعرفوا ديما هاد العلاقه ديال الراب والبوليتيك. بعدا نعرفوا اول حاجه باش خرجت هاد لو ديبا هادي، باش خرجت. هذا هو اول حاجه. دوزيام كيسيون هو واش كتشوف بان الراب فريمون تيحل لي سوجي ديال البوليتيك؟ واش كيقدر يعني عنده واحد اسي زعما ديال لا ليبرتي باش يتحرك كيف ما بغى في البوليتيك ويهضر على اي سوجي كيف ما بغى، ويقدر يعني يمشي بعيد في هذه القضيه هذه؟ او لا كيبقى غير يعني نفس الكلام كيتعاود، كنعايروا الحكومه وتنعايروا سميتو وتنقولوا شنو؟ يعني بالنسبه لك انت تقدر تفسر لي شويه هذه القضيه هذه؟ هذاك الديبا اللي كان في لونيفرسيتي انترناسيونال دو رابا ديال رابي بوليتيك، كانوا فيه دي بلج، واحد 3 ديال الرابور من بلجيكا، وكنا فيه حنا 3 من المغرب، موتشو وشايفين وعبد ربيه. وكنا اول حاجه بعدا اللي حسيت بها انا في هذا زعما ابخي هذا لو ديبا هو اون فيرتي، حيت من ولا الراب من واحد الغريب عند المجتمع اللي السوجي كيدار في لونيفرسيتي انترناسيونال في سيونس بو اللي بغيتي، وبنادم اللي حاضر سي دي جون زعما اللي كولتيفي. دونك سيتي اون ريسبونسابيلتي، علاش؟ حيت كنا تو ديفوندي لي رابور اي لا كوز اللي هي الراب، مي اون ميم طون اون فيرتي، حيت الحمد لله بو موا الراب وصل ملي وليتي كتهضر عليه في لي زونيفرسيتي، راه شي حاجه اللي دارت بلاصتها. وبالنسبه للشطر الثاني من السؤال ديالك، العلاقه عرفتي كيعجبني شي حد كيدير الغاب وكيبدا يهضر بلا غاب كلاسيك زعما دوك لي مو. الشطر الثاني زين، ما عرفت شنو قلتي لي قبيل عاوتاني. حيت كون كنتي رابور كنتي غتشوف واحد الوجه اخر، فهمتيني؟ دابا انا كنحترم. لا هضر معايا، شوف هضر معايا بديك الطريقه د الغاب وبدا تحرك يديك هكذا زعما. ماشي ديما تنحرك يدي انا ودارنا. قلت لك لا لو سوجي كان هو العلاقه ما بين الراب والبوليتيك، هو اللي كان السؤال الثاني ديالك. انا بالنسبه لي ان رابور سي ان بوليتيسيان سبونتاني، سيتادير كو انت ملي كتكون كدير راب راك تدير السياسه بلا ما ترد البال. علاش؟ حيت علاش كنهضروا حنا؟ كنهضروا على المشاكل اليوميه، كنهضروا على داكشي اللي عايشينو واللي عشنا فيه، حيت خصوصا ان الاكثريه ديال الرابور طلعوا من دي كارتي بوبولير، طلعوا من احياء شعبيه. دونك كيكون عندك لا ما تقولش لا ما شفتي، دونك كتهضر على شنو كتشوف في دربكم، شنو كتشوف في مدينتك، شنو كتشوف في الدوله ديالك اللي هي المغرب، وشنو كتشوف في القاره الافريقيه، وشنو كتشوف في العالم. والرساله كتوصل من هذيك الوقت، من نهار دخل الراب المغرب لدابا الرساله كتوصل. كاين شي تغيير؟ قدرتوا تغيروا شي حاجه في المغرب؟ قدرنا نغيروا بزاف ديال الحوايج الحمد لله. قدرنا نغيروا بزاف الحوايج. رابور سي ان بوليتيسيان، حيت ملي كتكون كتهضر قلت لك على المشاكل ديال اليوميه ديالك، كتهضر على المشاكل الاقتصاديه، كتهضر على المشاكل الاخلاقيه، وكتهضر على المشاكل السياسيه. يعني فهمتيني؟ كنعيشوه يوميا. فوالا دونك انت كتهضر على السياسه بلا ما تحس، وكتلقى دونك انت بوليتيسيان، فهمتيني؟ بغيتي ولا كرهتي. هذا بالنسبه للرابور اللي كيكون راسو عامر. اما كاين دي رابور اللي كيهضر شرق غرب ترونكيل، هو هذاك ما كيكونش فاهم من الراب. مي زعما دو مانيير جينيرال، ولا بالنسبه لا بلوبار ديال لي رابور سي سا، سي كو كتهضر على مشاكل، كتهضر على بزاف د الحوايج اللي بغيتيهم يتبدلوا. ماشي ضروري المشاكل تقدر تهضر على، تقول انا مغربي وعزيز عليا بلادي وتهضر عليها، عندك الحق تقولها، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن جينيرالمون عندك شي رساله، انت صحفي ديال الشارع، نتوما صحافه ديال الصحافه، حنا صحافه ديال الشارع. دونك داكشي اللي كنشوفوا. صح، حنا تنخرجوا الشارع، ولكن حنا صحافه اكثر منكم ديال الشارع. نتوما صحافه هكاك مع مراد الله. حنا شي شويه قاصحين، حيت ملي كنقول لك صحافه ديال الشارع، اللونغاج اللي كنهضروا به كنهضروا باللونغاج ديال الشارع، اي دونك تيغ تيغ. كتهضر مع بنادم، انت دابا ملي غادي تكوني مثلا كتقدمي شي حاجه ديالك، ضروري من ديك اللغه العربيه وهذيك داك اللونغاج سوتونيو، يعني واحد اللونغاج مختاريتيه ومقاد وداكشي مع مراد الله. حنا ما عندناش داكشي ديال التصاور، فهمتيني؟ كنجيو ما تنديروش تصاور دابا. واش شفتي دابا؟ شويه حنا كنهضروا
فهمتيني كنقولوا يعني الساك، يعني كتحاولوا تقربوا للمواطن بديك الهضره ديالو ديال الشارع اللي كيهضر بها. دونك حنا داكشي علاش حنا صحافه ديال الشارع. داكور. شنو رايك في الشحتمان؟ الشحتمان هو واحد الانسان اللي تلاقيت معاه في 2003 من بعد ما ربحنا البولفار. درنا كازاكرو. ملي عرفتو كان انسان كيتبدل مع الوقت، سي نورمال، على حساب لي زيكزيجونس ديال الواقع، على حساب كل واحد وحياته كي كتشد اش من منحه كتشد. دونك انا بالنسبه لي عرفت الشحتمان واحد الانسان اللي على ليبوك حسيت به عنده واحد الداخل اللي انا سا ما بارلي، فهمتيني. يعني واخا او نيفو راب كانوا بزاف ديال صحابي كيعيبوا عليا كيقولوا لي اش داك انت ترابي مع الشحتمان، سير انت غدير لعيبه بوحدك غتمشي حسن. ولكن بالنسبه لي ما كانش لو بلوز امبورطون هو الراب. لو بلوز امبورطون كان عندي هو لو كوتي هيومان. دري مريقل عنده، فهمتيني، لعيبات في راسو، الثقافه ديالو، المسائل ديالو. تعاطفت معاه. لا ميم شوز مع جيوكي ولا ميم شوز مع كابريس. دونك في الاول كانت واحد العلاقه حميميه اللي كانت كترجم بالراب اللي كنا كنديرو. الراب ما كانش هو كلشي. فوالا. بغينا نعرفوا شنو السبب اللي خلى كازاكرو يغبروا علينا، يعني ما بقيناش كنشوفوهم، ما بقيناش كنعرفوا عليهم. انت بيان سور انت دابا سيباري عليهم ياك، انت بوحديك، ولكن هما ما بقيناش كنشوفوهم كيف ما كنشوفوك انت اليوم. فين مشاو وعلاش اصلا؟ شنو السبب اللي خلاكم تفارقوا ما كملتوش مجموعين؟ يفو ابلي ان شا. دونك الصراحه زوينه. دونك غادي نهضروا بصراحه. انا ملي تلاقيت مع الدراري ديال كازاكرو في الاول، خصوصا الشحتمان، ملي تلاقينا كانت عندنا واحد لا فيزيون اللي كانت كتجمعنا بربعه بينا على ليبوك. كانت اون فيزيون اون ايتي داكور. كان واحد العلاقه، واحد لو ليان هيومان اي بيرسونيل اقوى من انه ارتستيك. كنا منسجمين. دونك الارتستيك كان كيجي من بعد. لو بلوز امبورطون هو اننا كنا كنتلاقاو وكنخرجوا نتقهواو وكنشدوا الستون. يعني كانوا بزاف اللعيبات اللي كنقتسموا بعضياتنا. من بعد وصلت مش تبدل شي شويه الفيزيون ديالو. من حق كل واحد يشوف كيما بغا. ما غاديش نقولوا ليه علاش بدلتي الفيزيون ديالك، مي هو اختار واحد لا ديريكسيون اللي كتنافس شي شويه مع كازاكرو. يعني كازاكرو ملي كتسمعي داكشي الاول ديالنا كنتي كتسمعي حنايا ربحنا مسلمين، كنتي كتسمعي من زنقه لزنقه، كنتي كتسمعي حي الشعبي، كنتي كتسمعي عشيري، ميم في الالبوم كنتي كتسمعي رانا كاعي. يعني اون ايتي اونغاجي. وبالنسبه لي انا اونغاجي سي ان ستاد الفوق. دونك الا كنتي غتبدا بشي حاجه اللي ماشي اونغاجي تبدا فيها في الاول، ولكن ملي توصل الانجاجي راك صافي كبرتي ولا ماتوريتي ارتستيك. بشحت جاو دي زيدي ديال شي حوايج اللي انا جوج طايحين على لونغاجمون. دونك بالنسبه ليا بحال غادي نعاودو نرجعوا للور. ودونك جيتي با داكور وقلت لهم ودي انا جو مو روتير باش نبقاو خوت. دونك بحال الشحتمان هو السبب في سيباراسيون ديالكم، يعني فاش تفارقتوا من لو جروب؟ جو لاكوز با. انا ما كنقولش لك الشحتمان، حيت انا ملي قلت لك لكن انا تنقول على حسب ما استنتجت، فهمتي، من الكلام ديالك. انت من حقك تقولي، كل واحد اللي فهم يقول، فهمتيني. ولكن انا شنو تنقول هو انني ملي شفت ان المنحه ديال كازاكرو ما بقاش فوالا غيتبدل وما يمشيش في هذاك الشيء اللي انا اختاريت، جو مو سوي روتيري. يعني ماشي السبب هو ديال التفريقه ديال كازاكرو، هو السبب ديالي انا خرجت من كازاكرو. من بعد ملي ما بقيتش انا مع الدراري حتى هما ما بقاوش مع بعضياتهم. جريت كابريس عندي، حيت كابريس واحد الانسان اللي عزيز عليا. كنعرفوا هيومانمون كما قلت لك، بما ان لو كوتي هيومان هو اللي جمعنا في الاول، باقي كتجمعني معاه علاقات طيبه. اي دونك لارتستيك كيجي من بعد. دونك بقى معايا، خدام انا وياه في البوم. ومن بعد جي اوكي حتى هو عاوتاني التحق بينا. حنا دابا عاوتاني ماشي تجمعات كازاكرو، حيت بالنسبه لي انا كازاكرو هي 4 الناس، ماشي هما 3، ماشي هو 1، ماشي هو 2. غاديش نشوفوا الشحتمان معاكم حتى هو؟ الله اعلم. راه حيت انا كون سولتيني قبل اشنو غيوقع من هنا لقدام، ما كنت غنتوقع كاع هادشي اللي وقع مثلا من 2002 لدابا. دونك عاوتاني تجمعتوا انا وكابريس وجي اوكي مازال ملاقين. جي اوكي خدام معاه في واحد في ان البوم ماكسي دابا اللي يقدر ان شاء الله يولي البوم، بوركوا با. دونك خدامين معاه. كابريس خدام معايا في الالبوم.
كنتلاقاو كيكون شي ايفينمون كنمشيو ليه مجموعين الحمد لله. هذا هو لو بلوز امبورطون. دونك سيغتينمون لارتيستيك غادي يجي حتى هو من بعد. الشحطمان ما بقى حتى شي كونتاكت، هو خدام خدمته وانا خدام خدمتي والدراري تا هما خدامين خدمتهم وترونكيل كنديروها الموسيقى زعما ماشي شي حاجه شي مشكل. دونك شنو هو الجديد ديالك؟ الجديد كما قلت لك توتالور كاين الالبوم مع كابريس، كاين نمبر 1 لو كليب ان شاء الله. يعني كما قلت لك قبيله ديك يعني لا دوزيام ايديسيون ديال الكونكور اورغانيزي بار هيد اند شولدرز. لو كليب غنشوفو ابخي قلتي لي 10 جور ان شاء الله. هو عنده دابا خدام فيه لو رياليزاتور خالد دواش اللي كنسلم عليه. دونك الكليب طون با لونطون ان شاء الله. موراها كاين ان شاء الله موازين، كاين تيميتاغ، كاين شلام يدار. موازين تكون قلتي مع مسلم لو دو ان شاء الله في لاسين اللي غنكون فيها ان شاء الله مسلم والدراري. دونك هذا هو الجديد ونتمنوا لك التوفيق ان شاء الله. و ميرسي بوكو حيت استقبلتينا وعطيتينا من وقتك من وقتك. ميرسي بوكو. وما كرهناش نسمعوا شي حاجه شي مقيطع شي مورسو من عندك. نسمعوا نيت من نمبر 1. يلا داكور. Yeah. Gaza Post, Master Flow. Yeah. الكادرور عندكم. Yeah. بدراعك نمبر 1. Yeah. تفيق وتسهر الليالي. كنت صايبي البغرير. يا ايو ميدي باش الحصله ما تكونش كاع بلاش. وسط دماغ فين كاينه القيمه ديما وكاين الربح والكاش. بوزي البوزيتيف قدامك في الفياق وحلامك كيفاش. في المواج اللي تسابق كل صباح فرمالها وما تعياش. صوفي القوم اللي حداك ما تكونش غطا البسلاك. كيف ما يدور الزمان يسالي وفي عيلك تبقى جواك. اش داروا كاع لي الخساره فيسهم خفف في الميزان. كون هاني اليوم تقيل لي كيدوم اللي نيتو نيشان. حسب باك تو جلوري بانية من الستوري. نسال دماغ المبوري اللي مدوخه دوخت الموري. زيد في الكيت وكاع ما الدور اللي كيديباسي ما كيشوفش اللور. نوبتك هادي دورك بادي هر السواري ونقص صور. صوبي البغرير. كازا بوست ماستر فلو معاك. الله يجازي شي بارك. بغيتو نتوما كونسير.